اخي ما تقول عالم نايمة، ما تقول اطفال نايمين، يا اخي شوية راعي الذوق العام. وبعدين المدام نايمة يا اخي استر علي. لابس شفت شاربه. ها حبيبتي، ها عيني. لا لا هسه احل الموضوع وادخل لك. هسه اطرد هذا التافه وتنامين رغد، ماكو اي مشكلة. شخصية وين شاربنا. هسه اطرده ما اليوم. اوامرك اوامرك، خلاص انتهى الموضوع انتهى الموضوع. مسحول سحل شاربنا. بس لحظة بس لحظة بس لحظة حبيبتي بس لحظة، انت ايش تقصد انت؟ منو قصدك هذا؟ ها؟ من الخواف؟ والله العظيم انا يوميا اسحلها سحل. مو عليك حبيبتي، انا ويا هذا التافه دا احكي، زين؟ يوميا اموت اطيح حظك انت وياها. دا احكي ويا هذا التافه حبيبتي، اليوم تنامين رغد، خلص انتهى الموضوع. شاربنا شاربنا. ظلوا فايخين ومن يجيب الزبد بعد؟ خرب حظ الابد ما شاف راحة، لو الله خالقني احلام ولا هاي العيشة، النوب هذا العذاب بس اسميه تلقاني. زبالة، وين الزبالة؟ لك علي من زبالة، علي من؟ مرتك. ايش بيها مرتي؟ خلي تطلع لي الزبالة بسرعة. يا اخي احنا لو عندنا زبالة كان حطيناها برا، يا اخي شوية صوتكم راعي الذوق العام. طبكم مرض، اي والله شوف من يشيل. طحين خلا طحين طحين. الو، ها حبيبي، لا حبيبتي راح ابو الزبالة اليوم تنامين رغد، بس اجاب النخاله. خبز يابس طحين خاله طحين، خبز يابس فافون طباخه طحين. هسه يروح والله، بس اليوم تنامين يعني تنامين، فهمتي؟ طحين خاله طحين بغداد لا تتألمي. سلام ابو المولدات. ايش بيه؟ وهاي فجران دم. طحين خاله طحين خبز يابس ان خاله. يا اخي ما يصير هيجي، يقولوا عوائل نايمة، يقولوا مريض نايم، بيعوا بطريقة حضارية. يعني شلون تريد ابيع شعر بنات؟ اغني لك كاظم الساهر؟ فرشت شارع بنات ونامت وتغطت بالشمس. حتى بالمزيقه ما جاية. شوف خالي، انا ابدل طحين okay، ابدل فافون okay، ابدل طباخات okay، بس ما ابدل طريقتي بالشغل لا. objection يا عمري. شلون تريد اغنيها برايك؟ هذا طحيني احبه كلش، شوية من بزمكي بالطبخ يفرق. شو تريد حكي؟ شو تريد عيني؟ بس قل لي شو تريد؟ اقول لك قمامه please، لك تدري انا صار بيه، لك كان حظي وقع وقعه السوق، لك كان ضغطي صعد صعده الدولار، لك كان قلبي احترق حرقه الشورجه، لك كان لو الله خالقني رابع صقر ولا هالعيشه، لك رحت للنار اطفيها وانا شاب. قلت للنايم اسم الله وانا شاب؟ إيه؟ قلت له طحين خاله. لك وين الزبل مالك؟ لك وين الزبل؟ بس كافي عاد، صوتكم الناس نايمين، راعي فوق العام شوية، صوتكم صوتكم لعن يصيح بعد. ابو نادر شنو الموضوع؟ الله يخليك شنو القصة؟ مو انت صاحب ذوق وانت اللي تراعي الذوق العام وتعلم الناس على هاي السالفة، ليش دا تصيح؟ ليش منفعل؟ يا ابو فادي يا جار العزيز، هذول راح يموتوني بس يصيحون، وثاني شيء المدام تريد تنام، واذا ما نامت راح تضربني بال. ما يصير ما يصير ابو نادر، ما يصير تكمل. هذول اللي انت ضايج منهم ذول سيمفونية حياتنا، دشوفهم. روح يا معمك، روح شوف لي شو راح يعزفوا لك سيمفونية عظيمة. طحين خاله طحين. شاربنا شاربنا.